الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، خن بي آلات الرا بي خيسا تاتني نداوة جاجرتن نكيا في رحمن ربي سنرتي أجراتو الرأس دفيت جرا نفانة ترى. فإنا نذكر في يومنا هذا والنجوى الراخين الرا والياد الجيفنو شركة مال جامتي را والياد الجيفنا هواسني خين الرهدون ساني شركة غيسب وني ركت تاجرا شركة غيسب وني تآخرة بدرا دو آخرة دباجرا آخرة تيجمال تلفت آخرة تيجمال فكاتين مودقت تجرا سن الرا والياد الجيفنا رانتنا لأن الشركة عملا محبط العمل دلقاتك كار شركة تنسدرها بلشتي فإن شركة عمل أخبثه الله وغضب عليه شركة دلقا ربين جبي إسيتي آري ربين جبين ولا جباجي رب سبحانه وتعالى. حديثة كجرا أبي هريرة رضي فمن رب سراجالته أن إردوريس ورنا الشرك سيسو تيجي نمي دلقاتك دلقا سنكستي خانا الشرك سيسرنا برافي دينا وجك بيه gabbare jechuu isaa fi waan inni gabbarsanis akkasumattiin dhiisaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'aalaadha. Warra akkanaa irraa nu hatiisu. Hadiisa kana imaama muslimii odeessee imaama muslim hadiisa kana keessatti maal nu ibseennaan namni rabbii gaditti waan biraa yaammatee rabbi cinaa waan biraa qabee rabbiin ibidda keessatti isaan hambisaa. Shirkiin tun ibidda keessan nama hambifti. Yoo akkasuma fuula rabbii deeytee ibidda keessa waan si hambiftu dabaleessa qayyaa muslimaa. Arra sanirraa wal yaadachiifname rabbiin garuu hayyama godhee jira dalagaa gaggaarii sanuu waan rabbiif qulqulleessitee daleeyde malee akkasirraan qeebale rabbiin duraan murteessa jira Rabbi subhaanahu wa ta'aalaadha. لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا له وحده. ربين دلقا تكلي سران قبل وان إساف جتشني يتدليتي ملي وان إساف كل ليش تدليتي ملي ترياع في سمعاه كم نيجو دقي سفنا في دقيتي بربدا تندلقين ربي سبحانه وتعالى سراك إبلا دلقات تلي أكان سيتول جيج ربي سبحانه وتعالى أكم ربي سبحانه وتعالى قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. جي يارك ماخي قاري هو الله أحد ربين تكو ربين إسا واجف إسيني قداتي تكو إسا سمي في دجي وميجر جيين لم يلد ولم يولد هندلو هندلجيسو هندلتو ولم يكن له كفوا أحد. أكاتا نكسا دجي في سمي خشته سنتاني جي يا محمد كي يأتيم متغنى قرسي جي نبي محمد نوف دامين ولا نسنيف دام نجتشو رقيب عن قولك ونياك فربما تتكلم بمخالفة التوحيد. رب دلقاتي سنة نتي سجتشخيت اللي ونياك نية اللي ربي النبيخة قرون يسن نتي رب سبحانه وتعالى دا أما يرو قري داني دبتاجي وان توحيد سن تدرى بليس وان توحيد سن والخلاف دبتاجي وان توحيد والخلاف دبتاجي زي قري وأنت لا تدري أتمو أكستهم بيتجي أنت ومسرة دبتدي في بتيسجي. وقد سمع النبي صلى الله عليه وسلم لقاء نبي دقيه الجرجي الصحابة يقولون صحابة إساني جان دقيه الجرجي ما شاء الله وشاء محمد وان مربين فدي محمد فدي إساني جه دقيهتي فقال نجين قولوا جاء ما شاء الله ثم شاء محمد وان ربين فدي جنا محمد فدي جادا ملي وان محمد فدي ربين فدي هنجئين على جي صحابة ساقر ساتوري إساني سقاد كنكر خيسبوتان أكنا ننجا جتشو داف ربي سبحانه وتعالى نبوس يجتشو جتشخنا نبين كنينو لامي أكنا تلين رافية دمنو نتاسيس يجتشو. وكثير من الناس يرهدون مراتي يحلفون بالأمانة أمانة نمني سامبرا خاين خختن والله أمانة ننقرد وانا كان نقول جي خخت جريتشو. إركما ربي صلى الله عليه وسلم يقول نجا من حلف بالأمانة فليس منا نمني أمانة دنكختي
نرى إسلام خينيا متيجي نبينا عليه الصلاة والسلام تنافو يا بريس خيخ مسلمة جالتما وانا كانت نرى افتيسي نبينا عليه الصلاة والسلام نمني أمانة أنكختي نرى هي متيجي حديث عن أبي داود وديسي سنن الكبرى غشتو ديسي ليت إلى اللي تدن ديسا بريدار رأودي فمي ربي سر جالته فرجاء اعتقادك أكجي أوغا يعني سغسة الديبيجي وليكن رجاؤك ورغبتك في الله أوغا يعني سد الديبي ديرو خرم خمين ديبي يجون قلبين تسففيتجي خجيل لان تي في ربي خجيلون أتي خجيل لان كي في دلقانا تقول شفتي ربي خجيلها تاتو جنجي ورجاء أفعالك من صلاة وجمع واني أتي دليدو شفتي دلقان تي شفتي ربي برتي نيكيسي ربي برا نيكيسي ربي ران دخطو جيجو أما سيس وطواف والذبح كعبا لنا نولين ربي برا نيكيسي ربي ما توجه فرقاك بيجو والذبح قالون كيتيس والنذري قدا قدون كيتيس يجب أن تكون كلها عز وجل شفتي سيتو سرتي والندر كمتا وربي بجتش قدو سرتي الكمتا يا بلي صغيرة مسلمة جالت ما خربين فيلي نمني سيقوهن جير والله الدنيا تنرى سيفي نمني سيقوز سيفي نمني كغيري تخزيقوهن جير قروا نسر واجبته أتي واجفة بالرابي خودا شركنتم مالي ومالكي سنبوفتي درقانتون أنينكم مالين درقوا بجراء مالتين ديما مالتون عافتا بيخون سر واجبان تيب اتفقنا أما اللي فلا يجوز أن يشرك معه غيره لا ملك مقرب ولا نبي مرسلا ربي جنا وقبني قبرون ما هو هنتو ملائكة يسديه اللي مانتاني ملائكة اللي يجوز ربي سبحانه وتعالى انجالت نبي يوت ارقت اللي انجالت أبو ما فديو انجالت ربي سبحانه وتعالى ده يسجنا واقب